كنقليها باش كتبقى سخونه. والمشكلة البنات الكبيرة كانت غادي نتحرق، غير حفظني الله وصافي. عرفي شوية هربت البوطه، عرفي كتحرق ليا وجهي. هذه تاني مرة كدير ليا بحال هكا، قلت راجلي غير صايب ليا هاد الفورني ولا حيدو ليا من الدار. عارفي غوت واحد الغوته، ناض لوسي وراجلي كيجريو، قلت لهم صافي راه طفيتها. وكنت خلات البنات، بقى قلبي كيضرب. صافي دزت هنايا نحط الغدية ومشى راجلي جاب مناضه. جات المرقه البنات خاطره وبنينه، ما نشكرش لكم طيابي. ما عقلتش على غدايا، بقات في ديك الخلعة تاع العافية اللي شعلات صافي. و déjà دارت لي، كانت معايا اختي وشعلات حتى هي بحال هكا، جاب الله كيكون راجلي في الدار هكا. ايوا هنا صافي حطيت المريقه كيفاش كتشوفوا، درت شلاضه غير جوج طبيسلات، خيت راجلي ما عندوش مع شلاضه فيها فلفله، وحتى انا درت غير طبسيل عدوسي طبسيل لوسي.